ويانا المتسابق كاظم كريم الخزعلي يحمل تسلسل 14. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلونك كاظم؟ الله يخليك استاذ، شلونك؟ شنو كاظم، شو مرتبك، شكو شغلك؟ استاذ تعرف طريق التعب. ان شاء الله. شو حسن معنا كاظم؟ سمعك بدية. نسمع؟ ان شاء الله. ودي تقول حاف اركض وصيح انتان ما تان اللي يشيلن عجزا بجفاك ما تان مومي يطلعوا شمات ما تان ما تان عراضه وهوسه وعصار بيه. قصيدة بعنوان عاشق مضيع حبيب. قصيدة تقول من ذكرك أشمر الصفنة وراي واشرب النسمة ترافه وبيها يطفى المحترق، ومن اشوفك هلا هلا اترس الوادم سوالف، بس سوالف مال واحد واصل السابع عشق، بس سوالف مال واحد واصل السابع عشق. على صوتك كاظم. وانا منطيك درجة عن هاي البداية مال، يعني كيف مال، يعني هاي عجبتني القصيدة مال السابع عشق، وان شاء الله بالتوفيق. كاظم اهنيك على هالقصيدة، واحلى شيء بالقصيدة البيت هلا هلا مفعول مفعول تفاعلي. بس المرحلة الثانية اريدك تحضر تحضير قصيدة حلوة. كل التوفيق ان شاء الله. ابدعت كاظم، وشكرا على حضورك، وان شاء الله القادم افضل. كاظم انت مبدع مرتبك. صحيح. وبالتوفيق المرحلة الثانية، وانا اعطيتك درجة. الله يبارك استاذ. يا.